السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى. ما شاء الله، سبحان الله. أولئك عنها مبعدون. سبحان الله سبحان الله، बहुत खूब माशाअल्लाह. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. ما شاء الله سبحان الله، बहुत खूब तारीफ. ما شاء الله سبحان الله. هذا يومكم الذي كنتم توعدون. ما شاء الله سبحان الله، बहुत खूब माशाअल्लाह. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. سبحان الله سبحان الله. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. سبحان الله سبحان الله. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة
شاء الله سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيد. الله أكبر. وعدا علينا ما شاء الله. وعدا علينا إنا كنا فاعلين. سبحان الله سبحان الله. बहुत खूब माशा अल्लाह. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيد. الله أكبر ما شاء الله سبحان الله. وعدا علينا وعدا علينا وعدا علينا سبحان الله سبحان الله. बहुत खूब. اللهم زد فزد ما شاء الله. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. ما شاء الله تبارك الله. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. سبحان الله سبحان الله. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة. سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله تبارك الله. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما شاء الله سبحان الله. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين الله. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما شاء الله. صدق الله العظيم. ما شاء اللہ. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. بہت حسین لب و لہجے میں آپ نے ہمیں مستفیض فرمایا.